Wesh l'équipe, j'espère que vous allez bien. Nouvelle vidéo. Fin de la séance غادي نكتشفوا الضوم. نكتشفوا الضوم. نورمالمون دابا كاملين بيكم خاص تكون عندكم هاد لا فيو هادي قادرين انكم تكونيكطاو في جيكساو وتلينكيوه مع ريتميك ولا شي لعيبه اللي كتعطيكم الداتا. بالنسبه للناس اللي باقيين ما عارفينش كيفاش يديروا هاد لي ديتاي هادو، يرجعوا لي دو فيديو اللي فاتوا راه شرحت فيهم كومون établir une connexion مع نينجا تريدر و كومون établir une connexion à travers ريتميك نيشان بلا ما تدخل نينجا. وغادي تحصل على هاد النتيجة هادي ونبداو نشرحو المكونات ديال الضوء. نبداو بهاد لا كولون الأولى، لا بخومييغ كولون. هادي في الضوم كنسميوها لاليرت، نكتبها لكم هنا باش تعقلوا عليها. توت فاصون هادي هي الفونكسيوناليتي ديالها، كتكتب فيها العيبات. هادو خدوه بحال شي بلوك نوت، ولا مثلا بان لك هاد لو بخي هذا انتيريسون تكتب دير عليه مثلا اتونسيون هنايا، تعقل عليه ولا whatever. المهم كتكتب اي حاجه بانت لك انتريسونط ولا بغيتي تعقل عليها. هذه هي الفونكسيوناليتي ديال هاد لا بروميير كولون. دوزيام كولون كتعطيك البي ان ال، سيتادير البي ان ال زعما كتعطيك واش رابح ولا خاسر، وكتعطيك عاوتاني لي زوردغ ليميت اللي انت داخل فيهم. مثلا انا حطيت واحد لوردغ ليميت هنايا، شتي فين تيبان في هاد لا دوزيام كولون. هادي باي مثلا حطيت ان اوردغ ليميت سيل، تيبان هنايا. فاش قلت لكم البي ان ال مثلا الا دخلنا اغريسيفمون، مثلا دخلنا هنايا كيعطيك واش رابح ولا واش خاسر. هنايا اللي بالزرق يعني راك بروفيتابل، زعما داخل في ربح. هادو اللي بالاحمر راه بيان سور راك خاسر. هذه هي الفونكسيوناليتي ديال لا دوزيام كولون. دونك نحيدو هادشي. بالنسبه لا تخوازيام كولون، هذه الصراحه ما عندهاش شي اوتيليتي، كتعطيك غير لو نومبر دو ترانزاكسيون اللي وقعوا. مثلا 36 28 15 17 32، كتعطيك لو نومبر دو كونطرا، لو نومبر دو ترانزاكسيون اللي وقعات في هاد البلاصه هادي. سي تو. ندوزو لا كاتريام كولون. هادي هادي اللي لاحظتو كتعطيك هذا بحال الفوليوم بروفايل في نينجا. في الناس اللي كيخدموا بالشارت هذا هو الفوليوم بروفايل. كيعطيك مثلا هنايا الا لاحظتوا راه كاين واحد الكونتراست ما بين الفوق كاع كاين واحد الكولور، والوسط كاينه واحد لا كولور اللي شويه غامقه، ولتحت عاوتاني غنلقاو ديك البلوسيه الفاتح ها هو قليل هنايا. شنو كيعني هادشي؟ كيعني هاد لابارتي هادي اللي غامقه هنا لو بلوس دو ترانزاكسيون وقعات في هاد لابارتي ما بين هاد العدد هذا، فين هو ما بين هاد العدد هذا 49 50، والفوق ما بي هذا 72 25. لا بلوبار دو طون تيقول لك واحد 70% ديال لي ترانزاكسيون المارشي كان تيرانجيهي ما بين هاد اللعيبات هادو، كيرانجي غير هنايا. باش نشيماتيزي لكم هاد الشيء تفهموه مزيان بهذا غندوزو للشارت. نعطيكم اكزومبل، هذا غير اكزومبل زعما هو راه كاين انديكاتور كنا نشرحو لكم غير بهادو. مثلا تيقول لك لا بلوبار دو طون الا لاحظتوا مثلا هنايا شحال من شو الفوليوم قداش، تيقول لك 70% ديال لي ترانزاكسيون وقعوا في هاد البلاصه هادي. ولكن سلا نوبيش بلي كانوا دي ترانزاكسيون قل من هاد البلاصه هادي والفوق. ولكن المارشي ما زعما المارشي ما كيطولش هنايا، كيطلع فيت في وكيعاود يرجع يرجع هنايا يرجع عاوتاني كيهبط فيت في وكيطلع. هادي كتسمى الهاي اوف ذا داي وهادي اللو اوف ذا داي. هاد لي دو بارتي الصغار أه هادوك لي دو بارتي المهم هادوك لي دو بارتي هما هادو. الا طلعنا للفوق هاد لابارتي البلوسيال هي هادي. كاين مثلا اللي تيقول لك في الدوم اون فوا لو بري وصل لهنايا الفوق في الهاي اوف ذا داي كيدخل سيل، لان المارشي ايفينشلي غادي يرجع يرانجي هنايا. والعكس الا هبط الاندو لو اوف ذا داي غيدخل باي، لان المارشي ما كيطولش في هذيك لابارتي. انا دابا كنعطيكم غير القيطاج وفي الاخر غنعطيكم استراتيجي كومبليت.
يعني عاوتاني هنايا هذا استخدام ديال الجهة ديال l'alerte مثلًا باش تعقلوا عليهم تجيو لهنا كتبوا low وتطلع للفوق عاوتاني تكتب مثلًا هنا high كتكتب الhigh فوالا. عاوتاني إلا لاحظتوا كاين هنايا واحد لو بخي اللي بالغوز وواحد لو بخي بالليموني. شنو كيعنيو هادو؟ هادي كتعني البوك. يعني شنو كيعني البوك؟ لا بلوبار دي ترانزاكسيون وقعوا في هاد لو بخي هذا، لو بلو غران نومبر ديال لي كونطرا تباعوا في هاد لو بخي هذا 63.25. إلا بغينا نسكيماتيزيوه في الشارت نقولوا مثلا نقولوا بدلوا ليه الكولور باش يبان ليكم. نقولوا مثلا هو هذا، إلا لاحظتوا راه غيكون هو هذا. لا بلوب ديما كيرجع ليه المارشي ديما. هادي هي سكيماتيزاسيون مانويال فهمتي باش تبان ليكم ليدي وصافي. وكاين عندنا كذلك الفيواب. ها هو الفيواب هو هاد الليموني. بالنسبة للناس اللي كيخدموا بالفيواب راه هو هذا في الشارت هو هذا. في الدوم تيكون بالليموني تيجي هنا تيقول لك اودي هذا راه هو الفيواب. بالنسبة للناس اللي ما عارفين شنو هو الفيواب حيدوا هاد الشيء. سي بون فهمناه. الفيواب سي اون موين موبيل. هادي اس ام ا اللي ما عارفها سيمبل موفين افريج موين موبيل سامبل. شنو كتعني لا موين موبيل سامبل؟ باش نشرح لكم الفيواب خاصكم تفهموا ديجا لا موين موبيل سامبل. لا موين موبيل سامبل كيقول لك كتاخد كيفاش كتكالكولا. كتاخد لي بري ديال هاد لي بوجي القدام بحال كدير المعدل ديالهم وكتعطيك واحد لا لين بحال هكا. الاستعمال ديالها كيفاش كتعطيك فاش كنستعملوها كنستخدموها كتعطينا اون ايدي على المارشي واش كاينه اون طوندونس اوسيير ولا اون طوندونس بيسيير. كانوا لي بوجي تحت منا فراه حنا في اون طوندونس بيسيير، كانوا الفوق فاحنا اون طوندونس اوسيير. كاين اللي كيقول لك مثلا اون فوا تكاسا هذيك الاس ام ندخلو سيل بحال مثلا هنا بوجيه 6 تحت من الاس ام غندخل سيل وغناكل هادشي كامل. وكيخدموها كسوبور ريزيستانس ات ذا سيم تايم يعني هادي درع ومقاومه في نفس الوقت. الا لاحظتوا هنا راه كيقيسها وكيعاود يهبط كيقيسها وكيعاود يهبط كيقيسها وكيعاود يهبط. اون فوا كيكاسيها مثلا هنا اون فوا تكاسات كنطلعوا معاها كندخلوا باي. عاوتاني اون فوا تكاسات من التحت كندخلوا سيل. هادي طريقة من الطرق اللي كيخدموا بها اللي كيخدموا فيها لا موين موبيل. بيان سور ما كنخدموش بها غير بوحدها كنكومبينيو بزاف لي زانديكاتور. مي بون انا كنعطيكم دابا غير دي زيد بحال هكا. سي بون فهمنا لا موين موبيل. لا موين موبيل قلنا كتاخد لي بري وكدير لهم معدل. ندوزو الفيواب. الفيواب كيكومبيني دو شوز لو بري كيما لا موين موبيل سامبل ولكن كياخد اون كونسيديراسيون حتى الفوليوم. كياخد حتى الفوليوم كيدير المعدل en se basant على لو بري والفوليوم. يعني هو سي بلو كريديبل كياخد اون كونسيديراسيون حتى الفوليوم. سي بلو كريديبل كو لا موين موبيل سامبل. ولكن الفونكسيوناليتي نفس الديكور كيقول كيعطيك الطوندونس ديال المارشي. بحال دابا هنا لي بوجي تحت من الفيواب يعني سي اون طوندونس بيسيار. حتى هو كنخدموه بديك الطريقه ديال تكاسات ليا الفيواب ندخل باي تكاسا ليا من التحت غندخل سيل وناكل هادشي كامل. وبالنسبه اللي ما لاحظش بلي راه سي اون طوندونس بيسيار ها نتوما راه فريمون سي اون طوندونس بيسيار. هادشي علاش كنستخدموا هاد الفيواب لي موين موبيل سي تو زعما انا الصراحه ما تنخدمش بهم كنخدم بالاش ام ا. اش ام ا دابا نشرحها لكم في شي في نوتر فيديو. الاس ام ا والفيواب ما كنخدمش بهم صراحه. مي بون خصكم تعرفوهم تكونوا عارفينهم اش كاينين. وهادي سي اون طوندونس بيسيار. كيفاش اكتشفنا اون سو بازون على الفيواب. فوالا هادشي باش نورمالمون بلاي ليست خاصة بالجيكساو ولكن باش نفيزواليزي ليكم وتفهموا أكتر لأن هادشي في الأول كيبان لكم معنكاش مخربق ما كتاسيميليوش مزيان. فوالا دونك قلنا هادي الفيواب هادي البوك. هنا كيعطيونا لي بخي إلا لاحظتو كيكونوا هادو اللي تقاسو كيكونوا في الأبيض اللي مازال ما تقاسوش كاع في هاد النهار تيكونوا في الكحل.
ومن التحت نفس الديكور حتى هما تيكونوا بالكحل، هادو جامي يتقاسو. هنا اللي يتقاسو فيت في ورجع المارشي غنجي هنايا، هادشي ديجا قلناه. الفيديو وصلت ل10 دقايق كيما وعدتكم، قلت لكم لي فيديو ما غيفوتوش 10 مينوت 11 مينوت. ديكو غادي نحاول نحبس، حاولوا تفهموا هادشي تهضموه مزيان، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله نكملوا في هادشي.